هبلتوه بالماضي. علاش دخلت محرز؟ علاش دخلت بلايلي؟ علاش هاو خرجهم؟ ها قربعوا لنا première mi-temps. تحلوا فمكم بزاف، خلوا السيد يخدم خدمته. تحلوا فمكم بزاف، درتوا له la pression بزاف. نتوما هكا تنساو الخير، ça y est ولا نسيتو تاع حطها في الجول يا محرز، حطها في الجول. هادي كاع وليتو تقويويد، كاع وليتو قويويد. ما فيكمش الخير يا الطحان انت وهو، ما فيكمش الخير. يجي حثالة المجتمع قشيحتي يطلع يدير فيديو ويسب في ويسوي يقول المحرز نطيح لك بيماك en anglais. سقم روحك، هو يسقم روحه. قشيحتي روح بدل ال slip تاعك، روح بدل ال slip تاعك وهذاك التريكو اللي فيه la croix كل يوم راك تطلع به، بدل شوية حوايجك. خلاص راك كبرت. دوك تاني نزيد نجري موراك باش تبدل حوايجك. دوك نولي نهضر على حوايجك في les lives. ها نخلي كاع المشاكل اللي عندي ونولي نتبع فيك كي وليدي صغير نقول لك بدل حوايجك.